خريت بالضحك بابا. والله غير مليح مليح les films تاع رمضان تاع هاد العام. Oui والله غير c'est vrai ملاح ما شاء الله. والله غير ملاح، وزيد تاني تقدر تشوفوا مع العائلة، كل شيء محترم، يضحكوا كي يوصلوا لك message. والله غير انتيك. عشت les commandes يا حبيبي، عشت les commandes، بالك رد بالك يا حبيبي، كشبا كايد ولا دحية بابا راهو هدا، كشبا كايد ما تخليش يشوف، كشبا تشوف لبسه يد ولا حاله تسلل بدل يا حبيبي. D'accord. الله غالب هكذا ردوا لنا الافلام الرمضانية. يا دماغه يا دماغه يا دماغه، واه ما تفرحش الحالة يا حبيبي، نشم راهي رايحة الحاجة ماشي مليحة يا حبيبي. عبس يا حبيبي، عبس عبس عبس. خلاص بدلتها يا عمر. زيد نحي يا حبيبي، زيد نحي. ما حبش تمشي يا عمر، خلاصوا les piles. بابا اسمح لنا صراحة خلال تقني برك. بابا نسقسيك، شفت واش شفت انا دوك في la télé؟ بابا oui واش قلت وليدي؟ شفت واش شفت انا دوك في la télé؟ شفت وليدي، شفت والله غير عيب عيب وعار عيب. اما لا دير روحك ما شفتش بابا. بابا نسقسيك، كش ما شفت دوكا في la télé؟ علاه la télé كانت شاعله؟ سبحان الله انا ما شفت والو انايا، وانت؟ ما انا ما شفت والو سبحان الله. حميد نحيت la chaîne هذيك ولا مازال؟ مازال يا عمر، ما حبش تمشي télécommande هادي. اما لا القى الحل يا حميد، القى الحل، نزرب الحال. اصبر.